صحيت إخوتتي وإخوتني، مساء الخير عليكم. أه بيان سور واحد كيواسي لي ديراكت هكذايا، وواحد اللي يهدر بدون لف ودوران. فورسيمون يا الخوا، كاين بزاف اللي سورتو في بلادنا حنايا وين فيه خليط، يعني البلدان كلها هادية اللي فيها الإسلام، البلدان كاع اللي فيها الإسلام، ويقول لك حنا عرب ومنا وملاه. هذا الشيء نورمال، سي هيومان. علاش؟ لان تتروف بليزيور كاتيجوري دو جون. واحد اللي يخمم، واحد اللي يخمم شويه، واحد اللي ما يخممش، واحد اللي ما يخممش ابدا، واحد اللي عنده اغراض سياسيه، وواحد اللي عنده طموح سياسي. كواكو السياسه ما كاش، يا با دو بوليتيك. آه، بزاف بزاف في الجزائر، وخاصة دوبوي لي زاني 80 راهم آه، يبجلوا، يفافوريز leur religion à leur nationalité. يعني si tu leur donnes un choix, qu'est-ce que tu mets en premier؟ يعني ما هو الأول، الدين تاعك ولا بلادك؟ كاين اللي يقول لك أنا الدين تاعي. دونك ولا قلت الدين تاعك، الدين هذا اللي جا من السعودية، أنت تنتمي إلى أمة السعودية. C'est une question de logique. C'est une question de logique. خمم مع نفسك. انت وش اهدر مع نفسك هكذايا، انتايا وش تحط في المرتبة الأولى؟ هل تحط وطنك أو تحط دينك؟ انت ما تعرف روحك اسكو عندك فكر وهابي أم لا. جو في الي انكور بليس، يقولوا لك خير، لازم حاجة من هاد الزوج، دينك ولا بلادك. ولا اخترت دينك، حاك عندك حاك ريمونطال، يعني ما عندك حتى علاقه مع الحضاره. ما عندكش علاقه مع الحضاره، لان الدين ما يمشيش بلاد، ينكر موان دين الاسلام. راكم تشوفوا وين كان دين الاسلام كاين كوارث، كاين كوارث. اسكو فو ريكونيسي صا، تستعرفوا بهذا الشيء ولا لا؟ دوك ولا عندك شويه لوجيك تقول وي، اخطرش على بالك باللي هادو اللي يدعوا بالاسلام قعروا الدنيا، وما عندهمش النيف، ما عندهمش شخصيه. لو كان عندهم النيف وشخصيه، ما راهم البلدان هادو التوحم هادو كاع اللي فيهم الاسلام والعرب راهم في كارثه يرثى لها. زياده على هذا تقولون لن تقولون لي، تقولوا لي بار اكزومبل انا لازم هاد لي مومون ديفيسيل لازم نكون مع الحكم، باسكو كاين اضطرابات جايين. كيفاش نكون مع حكم خبيث؟ كيفاش راكم وتقولوا لي انا راني شغل ان اكستريميست اسلاميست مي دلوتر كوتي؟ لان انا صرحت لكم قلت لكم انا ما عندي لا رب ولا دين ولا هم يحزنون، وانما انا جزائري. انتوما نو، كون جيت نتنوفق لكم ونقول لكم ابن ترمية وابو هريره الهرار ما شاء الله وهذوك العفايس، كون راكم حطيتوني فوق راسكم. مي لو فات اللي نقول لكم انا لا دين، votre comportement envers moi change radicalement. وشفنا ثاني اللي يطلبوا بالدين وبالشريعه، سورتو اللي خارجين اللي راهم على ليترونجي. عايش في ليترونجي، شوف هذاك التناقض يا رب. عايش في الامريكان، عايش في فرنسا، عايش في الانجليز عند الكفار، ويقول لك الشريعه في الجزائر. يعني ما كيفاش؟ ما فهمتش، والله ما فهمت. سي تو اريف ان بوان وين تو دوموند الشريعه في بلادك وما صرتش طون بونور في بلادك لان ما كاش شريعه، روح البلدان اللي عندهم الشريعه. وعلاش تروح عند البلدان الكفار؟ اطرح هذا السؤال على نفسك باش تشوف باللي راك ريان دون لا. وبعد يقولك ما تسبناش، كيفاش ما انتوما راكم تسبونا، ماشي نسب، يعني نهضر.
اي نهضر، انني نهضر كجزائري. اذا الاسلام حرر بلاد، اعطيني البلاد هذه اللي حررها الاسلام. اذا الاسلام احتل البلدان، نعطيك البلدان اللي احتلها الاسلام، اللي قطع الرصان، اللي ذبح، اللي قتل، اللي فيولا باسم الاسلام. سي اون رياليتي. ولا ما تستعرفش بهذا الشيء، سي ما نقدرش نهضر معاك، ما نقدرش نهضر معاك. انا راني نقول لكم ونعاود لكم، انا مانيش ضد حتى دين. انا يجيني درك ان ديمقراط، يجيني لايك يتعدى على لي بلا دو بونت تاعي، il aura la même réponse que ces islamistes. انا راني نطالب بالحريه التفكير، حريه اختيار الدين ام لا. راني نطالب في الجزائر تكون حريه، لان الناس ماتت لكي نكون احرار. انتم تقولوا وي بالله اكبر جبنا لانديبوندونس، واش من الله اكبر نتقعد بيا ولا كيفاه؟ صح، بالله اكبر جبنا لانديبوندونس اون 62. وعلاش ما طلبتوش الشريعه مالها؟ علاش للمجاهدين هذوك علاش ما طلبوش الشريعه؟ علاش ما تبقوش الشريعه فورا اون 62 فيسكو جبناها بالله اكبر؟ هنا عندكم ادله قاطعه يعني باللي ما كان فيها ولا الله اكبر ولا والو. ما تكليناش على ربي باش نجيبوا الاستقلال، تكلينا على درعينا وعلى بها جبنا الاستقلال. الاستقلال تيريتوريال، الاستقلال الفكري ما عمرنا ما جبناه. لازم نخدموا باش نجيبوا الاستقلال الفكري. لا كونستيتيسيون ديالكم في الجزائر ماذا تقول؟ نهضروا لوجيك، هضر واش راك تشوف الواقع. ما تقول لي كاين جوستيس في الجزائر، ما تقول لي ما كاش جوستيس في الجزائر، ما تقول لي بلي الجزائر حر فكريا، ما تقول لي بلي الجزائر ماشي حر فكريا. نشوفوا لا كونستيتيسيون ونشوفوا الواقع. ما هو الواقع في الجزائر؟ نحكموا غير كوز ارتيكل اون ديزان. Je vais prendre au hasard. Hein. Enfin, on va commencer par les premiers. Donc, article premier, l'Algérie est indivisible. Voilà. L'Algérie est une république démocratique et populaire. Elle est indivisible. شي رايع. جمهورية ديمقراطية موحدة ولن تقسم. شيء رائع يعني. الجزائر على هذا ماتوا ناس. ارتيكل 2 الاسلام اي لا ريليجيون دو ليتا. تناقض عويص مع الجمهوريه الديمقراطيه. وتنحيو الارتيكل 1 وتنحيو الارتيكل 2 لان هنا راه تناقض عويص. اون ريبوبليك لايك وين كانت ديمقراطيه من المستحيل تقدر تطبق الاسلام. اون ديمقراطي المرأة ما تقدرش تدي لا موتي دو لوم في الورث. فاتا بلاص بينس فاتا بلاص. Article 3, l'arabe est la langue nationale et officielle. Bon, je n'ai rien contre les langues, hein. Ce sont des richesses, les langues. L'arabe demeure la langue officielle de l'État. Donc, عندنا لغة فرنسية ميتريزي في الستينات وفي السبعينات وفي الثمانينات. كسروها تكسير في فائدة اللغة العربية أوليو يخليو هاد زوج لغات. وانا نقول لكم حاجة، on n'a jamais eu besoin de la langue arabe. كون خلاوها لونغ فرونسيز ونتكلموا بالدارجة، كون راهي عندنا لونغ دارجة فيها ديالكت الجيريان تاعنا وفرنسي. البولونجي راني رحت البولونجي، راني رحت عند البوشي. دونك على l'article 2 l'article 3 خلل. l'article 4
Tamazigh est également la langue nationale et officielle. Tamazigh, c'est un article qui ne sert absolument à rien puisque Tamazigh n'est pas langue nationale ni officielle. باش تكون une langue nationale et officielle, une langue كي تجيك لا سونيل غاز كي تبعت لك لا فاكتور مكتوبة بالتمازيغ. ما كاش يجيك التليفون مكتوب بالتمازيغ. ولازم au moins la moitié de la population تقرا التمازيغ. Ce n'est pas le cas. Donc c'est un article encore qui ne sert à rien. راكم تشوفوا le premier article c'est bon, 2, 3 ou le 4 لا محل لهم. Bon, 5 article 5 la capitale de la République est Alger. هذه ثاني كارثة. وهما حاطين كلش في ألجي والباقي كي الألف ما ياخدش. Bon, article 6 l'emblème national خلينا منه. Article 7 le peuple est la source de tout pouvoir. La souveraineté nationale appartient exclusivement au peuple. تجيك في بالك انت هذه يعني تامن هذا الارتيكل 7 هذا؟ اسكو تامن الارتيكل 7 هذا؟ لا محل له، لا محل له في الجزائر. Article 8 le pouvoir constituant appartient au peuple. هذا ثاني لا محل له. Le peuple exerce sa souveraineté par l'intermédiaire des institutions qu'il se donne. وش من institution عنده الشعب الجزائري؟ كاين عصابة تاع بوترتيخة قضى على لي زانتيليكتويل والناس الملاح حتى في لارمي نحى كاع هذوك وحط هذوك المرخص ديالو. vous allez voir sur les chaînes nationales كاين كاع هذوك لي دوريجين ماروكان تلمسان وضواحيها هما اللي حاكمين، هما اللي حاكمين. ولا حطوا لك واحد ماشي من هذيك الناحيه سيك راه مناسبهم ديريكتومون وانديريكتومون وثايقين فيه راه ماشي معاهم. Article 8, le pouvoir constitution donc appartient au peuple. Article 9, le peuple se donne des institutions ayant pour finalité la sauvegarde et la consolidation de la souveraineté et de l'indépendance nationale. Indépendance nationale, la souveraineté. Le peuple algérien est souverain. Qui décide حاجة فاش يا أخي les ordres راهم يجيو. Les ordres راهم يجيو هم الوزراء الفرنسيين لي بريزيدون تاع فرنسا دائما يجيو يمدوا فوالا سكيفو فير فوالا سكيفو فير. الامريكان القانون تاع الهيدروكاربير الامريكان دي وساوه على حسابهم اكسيتيرا اكسيتيرا. Alors, la protection des libertés fondamentales du citoyen et l'épanouissement social et culturel de la nation. هذا كان لا محل له يا الخوة. La protection des libertés fondamentales du citoyen. La liberté fondamentale du citoyen. وين تشوف لو سيتويان ما عنده حتى بروتيكسيون. وين تشوف طفله رايحه دير السبور يضربوها ويسبوها والحكومه ما كاش ني بروتيكسيون ني ريان. كاش ما سمعتوا واحد خرج من هذا الحكم الخبيث وهضر على هذا المشكل العويص اللي راهو بارتو منتشر في الجزائر. ما كاش دونك راهو طاق على منطقه راهو يقول لك سي لا لوا دي بلو فور. شغل لي باركينغر هذوك بالعصا شغل لا بلاج تروح يدير لك الباراسول وزوج ما تكريش عليه تحوس تجيب باراسول تاعك يتشكك بالموس يقتلك وراي لا بوليس وراي الحكومه وراي ما كاش دونك هاد لا كونستيتيسيون جوسكا بريزون راهم معفسين عليها. كاين غير الارتيكل بروميي اللي راهو صحيح. Alors, l'élimination des disparités régionales en matière de développement. Les disparités régionales. Alors que هما كاع راهم بن عميس وبن خاليس يعني باين الشيء. وراكم تشوفوا يعني جو سي با انا تي برون نيمبورت كال بيتيت فيل هكذا في الجزائر محقورين كاع محقورين ما كان والو يا ريان يا ابسوليمون ريان. ولا عندهم لي فروج راهم ملح. الوغ لي صال سينما تياتر لي بيسين ما كاش.
Alors, l'encouragement de la construction d'une économie diversifiée, mettant en valeur toutes les potentialités naturelles, humaines et scientifiques du pays. C'est du khorté à l'état pur. Tout ça, mais cache nous. La protection de l'économie nationale contre toute forme de malversation ou de détournement, de corruption, de trafic illicite, d'abus, d'accaparement, يعني s'accaparer ou de confiscation illégitime. L'économie nationale. نحي المحروقات. هانا نتقاتلوا نتواكلوا. ورا l'économie nationale. واش درتوا l'économie nationale؟ contre toute forme de malversation ou de détournement. اللي حاكم الجزائر سراق. En 1965 كيطلع وزير الخارجية تحت قيادة بومدين اللي تقولوا راجل وفحلو بومدين كان على بالو جيسكون 1978 هو كان الوزير يا اخي الوزير الاول ما كانش على بالو بومدين ما على بالوش واش كان يواسي هذا يا اخي على بالو دونك كي بومدين كي بوترتيخه يعني ما فيهاش هضره كيفاش سراق يجي يقول لك بالك يسرقوك والسراق شكون يحط السراقين كما هو. Article 10. Les institutions s'interdisent. Les pratiques féodales, régionalistes et népotiques. ايه لي براتيك فيودال يعني هما كاع واحد بن عمي اسم الخالي راكم تشوفوا ولد قدور ولد عباس واش كاين ولد عباس هذا تاع لا كوكايين كونيكشن هذايا واش سموه ما عارفش سموه ربو بوترتيخه مع خاوتو يقول لك نو انت لي براتيك فيودال اون لي انتردي فوالا. ريجيوناليست شكون لي جينيرو وكاع لي والي ولي مينيس منين هما بداتهم. L'établissement de rapports d'exploitation et de liens de dépendance. Les pratiques contraires à la morale islamique et aux valeurs de la révolution de novembre. Les valeurs de la révolution de novembre n'ont absolument rien à voir avec les valeurs morales islamiques. ما كاش ce n'est pas possible. هذا كذب. وش خلى الجزائري 54 ينوض هو تحرير بلده ما فيهاش الدين ابدا اطلاقا. لو كان استعمل الدين وعول على الدين كون رانا درك هذيك منبطحين رانا رخاص ما نسواوش كيما راهي السعوديه كيما راه الكويت كيما راهو هذوك ما عندهمش دراهم راه ما كاش واحد يسمع بهم واحد ما يسمع بهم ياك. اعطوني التاريخ تاع الكويت التاريخ تاع السعوديه تاع الامارات تاع قطر اعطوني لي زاكتور اعطوني لي زيكريفان تاعهم لي بويت اعطوني التاريخ تاعهم الحربي ماذا فعلوا كيس كيزون دوني او موند. انا نعطيكم حاجه برك الجزائر عطاتها للعالم باسره وجات من مدينه صغيره كوتيير فقيط بوجي بجايه 13 سيكل لو موند اونتيي كان بلا كراس دو بور يضوي حتى جات لابوجي من الجزائر انتشرت في العالم بأسرها. الجزائر ضوات العالم عطات الضوء النور للعالم. انتم هادو السعوديه هادو راكم اللي راكم واش جابوا واش داروا عطيوني حاجه نفعت العالم وحده. وفي الجزائر نعطيكم مليون شوز اللي اخترعت في الجزائر وراهي مستعمله لحد الان راه ماكولات ولا جو سي با كيما لا كليمونتين باغ اكزومبل كيما جو سي با دقلة نور spécifique à l'Algérie. La clémentine a été créée en 1902 en Oranie par le père Clément. حكم البيغارادي لورانجي عامر ودار لاغراف مع المونداريني. Ce qui a donné la clémentine et la spécificité تاعها c'est une mandarine qui est sans pépins. وهذه جزائرية يعني حتى la nature plus le génie. Le père Clément, c'est vrai que c'était durant la colonisation en 1902, mais ça s'est passé sur le sol algérien. Sur le sol algérien.
avec des produits 100% algériens. Le peuple choisit librement ses représentants. كيفاش librement؟ هم يخرجوا دول يخرجوا يقول لك احنا 5 ماندا 4 ماندا 3 ماندا، هم زادوا خرجوا 5 ماندا. كيفاش librement؟ وقال لك 5 ماندا، وقال لك الرئيس ما كان له يواسي دي ميتينغ ولا ما كان له يهضر، باسكو الشعب على باله بلي على باله كيفاش 5 ماندا رايحين له كيفاش وراه. L'État puise sa légitimité et sa raison d'être dans la volonté du peuple. Sa devise est par le peuple et pour le peuple. Il est aussi au service exclusif du peuple. يعني واش رايكم شفتوا حالة السبيطارات؟ هاو نان جاردان راهو في لاسويس، قال لك راح لاسويس، اسمعوا بيان، قال لك راح لاسويس يعني بور دي كونترول. عباك شحال يسقام هذا الكونترول هذايا؟ ما على بالكمش شحال يسقام هذا الكونترول هذا الديبلاسمون هذا، وش راح يواسيو في لاسويس، وعلى بالكم شحال ليسو. انا قلت لكم انا العجوز كي جات لهنايا 1000 فرون فرونسي جوست اون بريز دو سون، عندها قرن en 1999 اون بريز دو سون 100,000 تاع فرنسا تاع بكري. هذا كيفاه؟ احسب طياره الناس اللي رايحين معاه، لي فري ميسيون اللي يديو، الكيروزان، لا لوكاسيون تاع باسكو هو كي يروح يحكم ايطاج، الناس اللي اكومبانيوه كامل. شحال تسقى من الجزائر هذه؟ وشفتوا حالة السبيطارات؟ اسكو شفتوا حالة السبيطارات في الجزائر؟ كيفاش هذا au service du peuple. L'État puise sa légitimité et sa raison d'être dans la volonté du peuple. يدرحوا فينا كيفاه؟ فهموني. Un contrôle, combien il coûte l'Algérie? Hein? Voilà. Donc ويقول لك ثاني باللي انايا يسمى راني شغل لي زيكستريميست، راني ضد الحكومه، وكي نكمل هكذا سي لي اسلاميست اللي يديو الحكم. كيفاش انتم راكم تقولوا لي شغل لي اسلاميست ما تخرجش ضد الحاكم؟ هكذا راكم تقولوا لي. هي نهضر لكم في الواقع، انا نهضر لكم في الواقع. اذا انت جزائري حر ومخلص لبلادك من المستحيل تقبل هذه الاشياء، ولا خايف تطرطقوا منا. مي عيش دينيومون، عيش وراسك مرفوع يا رباك، عيش وراسك مرفوع. الناس راهي تواسي في فيسبوك الدينونس يديهم الحبس، تقعدوا بيا. الناس راهي تسرقت لي زافير حتى لهنا، ورا لا جوستيس ورا محكم. انت على كوكايين استناو صبروا برك، تشوفوا باللي كلان ورا عقاب كلان، هذا يدينونسي فيه هذا في لي زافير، ودوك تبان شكون راهم سي كوم سا. نتوما يا الشعب كشعب ما راكمش محسبين، نتوما ولات كون ميرد في مخهم. نتوما ما واش يهضر مع ربك؟ ما يهضرش معاك كاع، انت تستبلع. يديو عيناني، يسرقوا عيناني، ومن بعد ما كفاش دراهم دير لا بلاصه بالعام 300 مليار دو دينار فايته، 3600 مليار دو دينار اللي امبريماوهم. فوالا. اي دونك واش نقول لكم بلوس؟ ما عندي ما نقول لكم بلوس يا الخاوه. جو ني ريان اجوتي. انا جو سوي سانسير افيك مو ميم دابور اي سانسير افيك فو، وما عنديش لف ودوران، ما رانيش ضد اي دين ابدا، محال. ما نقدرش نحي الدين انا، لان الناس عندهم تامن بدين سي ان بلوس بور مليح. اما تجي تهضر لي بالدين وانا ما عندي حتى علاقه معاه، نحبسك لان الدين، انا نعاود نكرر، كون جا الدين فيه منفعه، اي منفعه، راكم حررتوا البلدان المسلمه. فلسطين مثلا، الفلسطينيين بالذات هم اللي ولا شيعة واللي ما ولا شيعة وقال لك انا اسرائيلي، عطيونا لي باسبور اسرائيلي وتهناو، ديوها
كيما واساو الحماس، كيما واساو فتح، كيما واساو، ويقول لك هادو شيعة وهادو سنة وهادو فحول، هادو كاع ربهم واحد. اي بي سي ان بروبليم كي نو كونسيرن با. راه دي ميليي كيلومتر شرح لي فيه ربنا يا اخي بلادو. اللي عنده اللي يقول لك نموت على بلادي، اللي مات على بلادو او مات على بلادو، سي با تلحشات له ولا ما تنحشاتلوش، مي اون تولي كا مات على بلادو، مات في حد بلادو محتله مات عليها. ولكن اللي يقول لك نموت على بلادي هو راهم يجيوه لي بومب وساكت. وشنو كيفاش؟ وكاع راهم الفلسطينيين، كاع راهم في الجزائر، راهم في اوروبا، راهم في الامريكان، عايشين تري بيان، ويوسيو لامبور اكسبور في الجزائر مثلا. يوسيو لامبور اكسبور، مدخلين دراهم، عايشين تري بيان. تقول له يا ولدي فلسطين، يقول لك واش تحب نواسي يعني؟ يقول لك انا واحد يعني ايه. تقول له مد شويه شي با انا هاك تدخل في القناطر تاع الدراهم. يقول لك لا، هذه كاين لي زونجي، كاين الدول انا فرضي يعني ما دخلش فيها، وانت يا جزائري تروح تحامي على ايه. سي با نورمال. واش راه صاري في اليمن؟ القصف، المسلمين يضربوا في المسلمين. كيفاش نثق فيكم يا مسلمين؟ ما نقدرش نثق فيكم، سي با بوسيبل. سي ني با بوسيبل تحط الاسلام في المرتبه الاولى. من المستحيل اثق فيك، لان نعرف الدين كيفاش راهو يسيروا، شكون راهم يسيروا فيه، واللي يسيروا في الدين سو سون دي زاتي. نهار تفهموا هذه مخكم يتحل. اللي راه يمشي في الاديان كلها كامل ملحدين، كامل ملحدين. الي لي بونكي فوالا. دونك رغم كل هذا وهذا كله، انا مع الجزائر، ظالمه او مظلومه، وتحيا الجزائر للابد. حب من حب وكره من كره. جزائرنا الحبيبه، جزائر تاع الرجال والنساء متحضرين، متفتحين على العالم، اللي ما عندهمش مركب نقص، ما عندهمش افكار خبيثه، اكسيتيرا اكسيتيرا. هاي